السلام عليكم ومد دوني الحبس اللي هنا هادي راه يديتك كان غير تيني اللي قوت اللوبيا اللي ما عرفاني ترام بطاطا كثيرة المنفعة. كما تظلم غير المشاكل كنت داري تمسكره وسعدي وقلي السوق فحاسي مزيان. اودي انزنيد انني يقولوا تعلق البلاكات هنايا وانا 500,000 ريال ولا دولار ولا مليون كاتويني يوري سكرن والو كي كالسوق هي قولي صدع الوقت السوق عزيز مزيان. اول حسن إذا ما هو السر الحسن 20 واحد داير بر عمزنين كي علاش تدور غنوين مرزز كرم كي غارة الزلات هذيك كي جلد يعني توري تسكرت القوالبينو تفو سنتري كان هاريس جبوكني ليها كا اللي ريحة النحر ريحة روح الحبس المانية كسكرح. تفو الزبنية.